كاع اللي غبناته. انا ما غبنتاش، c'est un chanteur، يروح وين يروح يولي تشوفوا بلي ولدي راجل مثقف، ماشي كيما راهم يقولوا داير منقوش. انا ولدي ما دايرش منقوش. كان باغي يجي définitif، قال لي الحية قربت، خاطرش قلت له واحد صاحبه في قنبيطه. ذاك الخبر، سمحت، ذاك الخبر راكو وشيت وشعل بكيت. ولدي مسمي على سيدي بوديه، سيدي عبد الله. من بعدها قعدت نوماه، الله يرحمه، نوماه بالك شتو تاع بكري، لي نقولوا les Romains كانوا ياخذوا دوك les سناسل ويتمشوا هكا. ما بغاونيش parce que انا هجاله. هادو اللي داروا الفيلم ما داروش الفاس في فرنسا. ها سقسي شاب خالد. من بعدها قعدت نوماه، الله يرحمه، نوماه بالك شتو تاع بكري، لي كيما نقولوا les Romains كانوا ياخذوا دوك les سناسل ويتمشوا هكا، والنومه دايما كيما هكا. قلتها لجداتي، قالت لي سقسي الامام ونشوفوا واش كاين. مشيت انا وجداتي الله يرحمها، سقسينا الامام، قال لي درتي فريضة؟ قلت له شنو هذه فريضة؟ قال لي بالفرنسيس testament. قلت له لا لا، انا كنت دايرة بلي راجلي غادي يموت، انا ندير testament. قال لي خلى حاجة راجلك؟ قلت له هو خلى لي ولدي، ولا الدار تاعه في ليستو، ولا le patrimoine culturel ولا. قال لي روحي ديري فريضة بنتي. قلت ما نعرفش. هي اتصلني مع واحد l'avocat ولا لي كي ندير، درت الفريضة، وكي وصلت المحكمة كانوا حاطينها عازل وزوجتي، حطوا عندي les preuves، عندي كل شيء، راني même le 17 اكتوبر غادي نفوت مع حماية. مادام هنا قلنا الحديث، سمحي لي مدام شكرون، انه فيه كلام انه زيادة على انه الناس تقول حازم، انه يقول مطلق. مش مطلق. لا لا لا، هذا كلام ماذا بيا انا تنفيه، معليش. راكي امام الشاشة الان، نفي هذا الكلام، انا ماشي مطلقه السيدة متزوجة. كون ماني مطلقه مانيش هنا نهضر. كون راني بالك تزوجت وجبت عيسى وموسى نيشان. انا قعدت ça fait 20، انا قعدت ça fait 23 ans ملي مات، راه عندي 54 عام راني قاعدة. voilà. من اخرى تزوج كما قالوا لي والديا، تزوجي راكي قاعدة صغيرة. قلت لهم لا، مازال حسني نبغيه، انا نتزوج، انا نتزوج. العائلة تاع شكرون حسني يعني تصرفت هذا التصرف، يعني دائما واش تقول السيدة شكرون؟ شنو في الكلام؟ je sais pas لا يهضروا هاد الهضرة دوك. انا كنت نبغيهم، عندي النية معاهم، وهما ما عندهمش النية، فهمتني؟ دوك هما دبر راسهم بينهم بربي. دوك انا نعرف باللي انا عندي ولد معاه، هو ال capital تاعي كما قال حسني عبد الله، هو ال capital، هو المصران، هو القلب، هو كل شيء. واللي يبغي حسني يبغي عبد الله. voilà، هذه قالها même صحابه. طيب الزوجة تاعها ايضا. voilà، انا كان يبغيني بس شكون اللي ما تبغيش راجلها؟ وهذيك تاع اللي غبناته، انا ما غبنتاش، c'est un chanteur، يروح وين يروح يولي لداره. بكري والدينا ما كانوش يزوفروا ويولوا للديار، obligé هو ثاني يزوفر. يعني ما كاش منها انه السيدة ملوكه ان غبنت حسني، حتى انه مانيش باغي نطرق الاغاني تاعها، حتى في الاغاني تاعها. صح، كاين الغنى اللي ماشي هو كتبه، هو كاع اللي غنى عليا، كاين des chansons نعرفهم عليا، وكاين كيما les paroles. مثلا غبنتيه حقيقة. بالك كان يمر فترات كيما سمحت باللي كادير ما عرفتش يسموه، قال لك ذاك الخبر، سمحت ذاك الخبر راكو وشيت وشعل بكيت. mais انا ما قلت له والو، لغيت له، لغيت له الحقيقة هذه donc لغيت له في الدار. قالت لي زوجتي راه في الاستديو، لغيت له في الاستديو، قلت لها حسني عبد الله طاح، ومين طاح كراه منا نحل وصابوا فيه kyste، غادي يديروا l'opération هنايا، توا خاصو ولده. قلت لها لا ما توخش، ما كان والو، غير تفلفس، كي تكمل صوالحك ارواح. هذه هي راك روشيت والخبر ومنا، ما فهمتش انا غير حاجة تاع والو يردوها يكبروها. بمعنى انه حسني كان علاقة عادية معك، يعني علاقة تاع زوج مع الزوجة تاعه. شكون اللي ما يتزوجش مع مرته؟ دار زوج. العائلة علاش كتكبر هذا الشيء؟ عائلة الحسني هما كانوا بالك حاسبين باغي ندير l'Europe ونخليه في l'Europe، لا انا لا راح في حتى انه فيه معلومة انه في اليوم الموالي كان باغي يغادر الى كان جاي définitif فرنسا، يعني كيفاش تكلم معاك في هذا الاطار، قال لك الغدوه نجي، لكن القدر سبق يعني. يعني وين كان باغي يجي définitif، قال لي الحية قربت، خاطرش قلت له واحد صاحبه في قنبيطه احمد تاع الدوش، قال لي الحية قربت بزاف، وانايا من داك كنت نعرف بلي y avait des menaces et tout، ما قلتلاش quitte ta famille ولا وخر على بواك ولا امك، بواك وامك كيما تبغيهم انت، انا تاني نبغي والديا وانت تاني تبغي والديك، وشكون اللي ما يبغيش والديه؟ انا كون غير عنقوني وزايروني وخلوني معاهم كراني معاهم، فهمتني؟ انا بنت الزاوية واللي مسميه على سيدي بوديه سيدي عبد الله، انا ما فياش هذاك تاع ندي وما نديش، انا كون غير عنقوني وخلوني معاهم في الدار كراني بالك مازال معاهم في الدار، mais هما فكروا حاجة اخرى وانا ما كانت في هذيك الفكرة، بديت كل شيء. مثلا كانوا يفكروا في حاجة اخرى مثلا مدام، معليش توضحي لنا. ودي الورث، ورث شاوه، ورث شا خلى مسكين. patrimoine culturel راني غير نجي باش نحافظ عليه، راه غير اللي يجي يغني غنى تاعه راني نحافظ عليه، normalement خوه يعاونني، قال انت على toucher الغنى. فيه اخ واحد الان اللي هو هذاك اللي راه كي voilà، الاخر عاقل محمد، واحد متوفي سعيد. Mais الاخر ما راش باغي يحافظ على ال patrimoine. donc انا ديسمبر ولدي كي يجي عنده 28 عام متزوج، مرته وليداته، كي يجي عندكم ويدير حوار معكم وتشوفوا بلي ولدي راجل مثقف، ماشي كيما راهم يقولوا داير منقوش، انا ولدي ما دايرش منقوش. يعني مادام حتى في الحياة تاع حسني، يعني حتى في الحياة تاعه كانت فيه مشاكل، كانت عندك مشاكل مع العائلة تاعه، يعني كيفاش كان يتصرف حسني في هذا الاطار؟ يعني بين النهارين كان يقول بين راني بين وبين بين المراة والوالدين. يعني كيفاش الغرفة كما يقولوا، الغرفة ياك بالعربية دارجه. انا هجاله وعندي بنت ومتزوجه وتجي عندي ونجي عندها، وراه المشكل. سما اللي هجاله ما تزوج، الرسول عليه السلام تزوج مع الهجاله مع الكحله مع ياك. donc هما داك le point في الاول بغاوني، parce que في الاول عرفته كان عاد غنى la première chanson مع زهوانيه، عاد مازال ما عمرهاش كنت عاد معاه. voilà après كي بغاني في الاول ما والديا ما بغاوش، قالت تدي chanteur، بعد غير بشوية قلت لهم ما نبغيه يبغيني، وقال لي حنبوك هضري معاهم غير بشوية. من بعد لانه المشكلة، الاصل المشكلة انه حسني مانيش عارف ما داش عرس مثلا، كنا فاتحة العرس تجهر به، هذه معروفة انك تجهر بالعرس، الا تجيب les témoins، الا تعرض الناس باش تجهر بالعرس تاعك. كاع des immigrés salon de thé، هو كان كما يقولوا salon de thé، هو كان ملهي يغني c'est tout، هذا ما كان. شافني قعد غير يدور، حسبتها كاع ال serveur انا وغير يدور غير يدور، عطاني تليفون، قلت له هذا التليفون، قلت له c'est quoi ça؟ هذه وين فرنسا بالضبط، في بيربينيون ولا وين؟ لا هنا في هنا. ما كانش عارف حتى يهضر français.